هذا طعام الحموم ولا الكسكس تاع القمح مطمر، يديروه في المطموره، يخلوه يدور عليه الحول سنة كاملة، يحفروا حفره كبيرة يردموه، ومن بعد كي يفوت عليه العام ويتشمخ يجبدوه، يكون حموم، يكون حامض، يخرجوه ييبسوه ومن بعد يطحنوه ويولي بهذا اللون. تجي فيه رائحة شوية بنت، كاين ناس ما يحبوهاش، ولكن انا نحب الرائحة تاعو، هي حامضه شوية، حتى في المذاق تاعو حامض شوية. اصله الرمكه، الرمكه دائرة عمي موسى، ولاية غليزان. الكسكس هذا، الكسكس تاع الحموم، معروف في زوج ولايات، معناتها في غليزان ومعروف أيضا في ولاية الشلف، على ما أظن حتى في عين دفلة، ولكن الولايات المعنية أو الولايات اللي معروف بها هي ولاية غليزان وولاية الشلف. هذا هو الحموم. انا فورته التفويره الاولى كما من نفوروا الطعام عادي، كم تعرفوا تفوروا الطعام. درت الكسكس هذا تاع الحموم، حطيت عليه شوية تاع الزيت، حطيت عليه شوية تاع الملح، وكبيت عليه كمية من الماء حتى تشمخ. درته فار التفويره الاولى، من بعد راح نديرو التفويره الثانية، ندهنو وراح نرافقو مع الحليب. هذا هو، هنا درتو باش يفور التفويره الثانية هكذا. Après avoir cuit le couscous une deuxième fois à la vapeur, on le badigeonne de beurre clarifié, le سمن هكذا. نديرو شوية، ما نكتروش، parce que انا نهار الاول درت شوية تاع الزيت. وها هو لا الكسكس تاعنا تاع الحموم راهو جاهز. تحبوا تاكلوه كيما راه هكذا، تحبوا تاكلوه بالحليب تاني، تبغوا ديروا بصل، تقطعوا بصل تاع بصل الاخضر هذاك تاع العرف، تقطعوه، ديروه يطبخ في الماء شوية، تصفوه وديروا عليه الحليب تاني، يجي magnifique. مع اللي نديروا له le poivre noir، نديروا له شوية تاع الحرور، يا سلام يا سلام. Attends ندوق، مصبرنيش قلبي. Heureusement ما راناش في رمضان، heureusement رانا فاطرين. هايل هايل هايل. هنا راح نحط كمية على قد واش ناكل، mais انا نحط بزاف parce que j'aime bien le حموم. هكا ونديرلو حليب فيه ملح وفيه حرور، نديرو كمية كبيرة حتى هكا. Voilà. هايل. هذا هو الكسكس تاع الحموم ولا البرويل.